حبايبكم ان شاء الله تكونوا بخير. كنت عايزه اوريكم السلايم ده بس هو راح يعني شوف راح شكله. انا مش هطول الفيديو ده عشان انا المساحه عندي قربت تخلص خالص. راح شايفين الشكل النهائي اهو. معلش شويه. بعد الشكل النهائي راح نشوفه. شفتوا بيوسخ ازاي، فلازم يتقلب اكتر. ماشي شايفيني؟ ماشي اوكي كده راح خلاص. كان في حاجة تانية بقى كنت عايزة اوريها لكم. هجرب ده سبريكورس وجرب ده معاه برو. ماشي راح نفتح. راح تشوفوا بس كده حاجة. هذا الشكل النهائي. ماشي ثانية واحدة. شايفيني؟ معلش هو ده الشكل النهائي. ثانية واحدة. ده التاني اللي اسمه كليتر. راح برضه نحطه على وشنا. شكل يخوف. شو هالو. بس الشكل النهائي بعد ما يخوف، بس هو ما يخوف. ماشي هو ده الشكل النهائي. وخلص الفيديو لهذا اليوم. اتمنى يعجبكم. لو عجبكم ما تنسوا تدعموا لايك وشير وسبسكرايب. باي.